السلام عليكم اخواني اخواتي، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي ان شاء الله غادي نكمل فيه لا لوجيك لا سويت تاع لا لوجيك كومبيناتوار. دونك بلي اكزاكتومون كومون باسي من اون باز ديسيمال اون باز باغ اكزومبل بينير او بيان اوكتال او بيان تيترال ولا اكزاديسيمال. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني الماشين، نتمنى تبارطاجيو مع لي كوليك تاعكم. دونك كيف ما قلت او ديبار، دونك في لا ديرنيير فيديو شفنا كيفاش كندوزو من اون باز quelconque, une base décimale en se basant à l'écriture polynomiale ونحسبوا لها le résultat à la fin. هذاك le résultat هو l'équivalence تاع داك le nombre في la base décimale. Donc maintenant pour passer une base décimale une autre base, donc كنخدموا بلا méthode de division، يعني القسمة. كنقسم العدد اللي بغيت، العدد اللي عندي كنقسمو على لا باز اللي بغيت، وكنبقى نكمل في لا ديفيزيون يعني القسمه حتى تيولي عندي في الاخر واحد لو نومبر اللي ما كيقدرش يتقسم على لا باز. دونك من بعد تنقرا ليكريتور تاعي في لو سونس من تحت للفوق. دونك تبعوا معايا باش نعرفوا اكزاكتومون هاد لا ميثود هادي. دونك غادي نبدا بهاد لو نومبر باغ اكزومبل 84 عندي انا في لا باز ديسيمال وبغيت نحولو للبينير. دونك غنقسم 84 الا قسمت على جوج دونك غتعطيني 42. دونك 42 الا ضربتها في جوج هي 84 ناقص 84، دونك غيبقى عندي زيرو. غنكمل 42 الا قسمت على جوج هي 21. 21 الا ضربتها في جوج هي 42. 42 ناقص 42 دونك غتعطيني الخارج هو زيرو. دونك الديفيزيون عاديه. من بعد 21 قسمناها على جوج هي 10، دونك غتعطيني 10. فوالا 10 الا ضربتها في جوج هي 20 ناقص 21 هي غيبقى ليا واحد. من بعد 10 قسمتها على جوج هي 5. 5 في جوج هي 10 ناقص 10 هي زيرو. دونك قسمة عادية كيف ما قلت. 5 مقسمة على جوج هي جوج. دونك جوج في جوج هي 4 ناقص 5 هو واحد. دونك جوج اللي قسمتها على جوج غتبقى ليا واحد. واحد في جوج هي جوج ناقص جوج هي 10 دونك فوالا. دونك لو ريزولتا دونك هاد واحد هذا غيبقى ليا حتى هو حيت ما نقدرش نقسمو على جوج، دونك غنحطو اون با. فوالا دونك ليكريتور ولا ليكيفالونس تاع لو نومبر 84 في لا باز بينير. دونك هو دونك لا قريت من تحت الفوق دونك شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني واحد. دونك غندير قوسين غتعطيني واحد صفر واحد صفر واحد جوج الاصفار، يعني هو 10 100 في لا باز بينير. دونك باردون هنا في لا باز ديسيمال. دونك غنحاول باش نقاد لكم ليكريتور غنحاول نصغر هاد لا تاي. دونك هنايا سي لا تاي ندير لا تاي باغ اكزومبل 10. فوالا وهنا لا تاي لا ميم شوز بالنسبه لهاد دو هاد. فوالا دونك هادي هي لا ميثود تاع القسمه. دونك غنجي باغ اكزومبل هاد لو نومبر 110 عندي في الديسيمال بغيت نحولو لا باز اوكتال. دونك نقسم 110 على 8. دونك 110 اللي قسمناها على 8 دونك غادي تعطيني 13. دونك غنكتب هنايا 13. دونك 13 الا ضربتها في 8 غادي تعطيني 104. دونك غنحاول نكبر هنا لا تاي غير باش دونك غنديرو 12. فوالا دونك غير باش يبان. دونك غندير باغ اكزومبل 14 با غاف ونحاول نكبر شويه هاد البلاصه هادي. دونك 13 الا ضربتها في 8 هي 104 الا نقص منها 110 دونك غتبقى ليا 6. دونك من بعد 13 الا قسمتها على 8 دونك فيها واحد غتبقى لنا واحد، تبقى ليا واحد. دونك واحد في 8 ناقص 13 هي 5. دونك هنا 5. وبيان سور كيف ما كتلاحظوا ان واحد ما نقدرش نقسمها على لا باز، دونك الخارج تاعها غيبقى ليا هو واحد. دونك علاش انا جبتو هنايا في الجنب، علاش كنجيبو في الجنب باش ما يتنساش، حيت تقدروا تنساوه. دونك داكشي علاش انا داك الخارج اللي بقى لي خصني حتى هو نحطو ندخلو في ليكريتور والليكتور بيان سور. دونك هنايا دونك 110 دونك لو شيفر لو نومبر 110 في لا باز ديسيمال. دونك ليكيفالونس تاعو في لا باز اوكتال هو واحد لا قريت من تحت 5 6 في لا باز اوكتال. دونك غنصغر لي تاي 110 10 باردون دونك 11 و او ميم طون غنصغر لا باز 8.
فوالا. دونك نجي باغ اكزومبل نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك غنجي لهاد لو شيفر لو نومبر 827. دونك 827 بغيت هو الي اون ديسيمال، وانا بغيت نقسمو، بغيت ندير له ليكيفالونس تاعو في لاباز اكزاديسيمال. دونك غنقسم 827 الا قسمتها على 16 ونشوف. دونك الا قسمناها على 16 دونك غتجيني فيها، غتجيني 51. فوالا. دونك نحاول نقاد ليكريتور بلاصه فين تنكتب، وبيان سور كيف قلت لكم غادي نرد لا طاي. فوالا. دونك هنا 51. دونك 51 الا ضربتها في 16 غتعطيني 816. دونك 816 الا نقصتها من 827 غتعطيني، غيبقى لي 11. دونك هنايا 11 غنكتب 11، ولكن المهم غنوريكم ان تريك من بعد. دونك تنكمل القسمه عاد نرجع لهاد 11. دونك 51 الا قسمنا على 51 الا قسمناه على 8 دونك غادي تعطيني 3. دونك غتعطيني 3. دونك 3 الا ضربتها في 16 هي 48. دونك الا نقصتها من 51 غادي تعطيني 3. دونك هنايا غتعطيني 3. فوالا. دونك وغتبقى لي هاد 3. دابا هاد 3 هادي ما نقدرش نقسمها على لا باز 16، ما نقدرش نقسمها دونك حيت عدد صغير. دونك غيخصني نرد نديرها اون كونسيديراسيون حتى هي في الكتابه تاعي. دونك غنحط هاد 3. دونك في ليكريتور من نقرا، في ليكتور من نقرا غنقرا 3 3 11. غير حنا 11 في لا باز في لا باز اكزاديسيمال ما كنقدرش نقول 11 حيت لا يعني كنديروا واحد الميلونج بين لا باز اكزاديسيمال ولا باز ديسيمال. دونك 11 ما عنديش انا في لا باز ديسيمال، لا باز اكزاديسيمال عندي لا لتر بي. دونك كيف قلت لكم في الفيديو الاول في لا باز اكزاديسيمال دونك كنمشي من 0 حتى ل 9 وكنكمل ا بي سي دي او حتى اف. دونك 11 في لا باز في لا باز اكزاديسيمال ليكيفالونس تاعها هي بي. دونك غنكتبها هنايا باش ما ننساش. فوالا. دونك ليكريتور تاع هاد لو نومبر 827 في لا باز ديسيمال دونك ليكيفالونس تاعها في لا باز اكزاديسيمال هو 3 3 بي. فوالا. دونك 3 3 بي. دونك غنمشي كيف قلت من تحت للفوق. دونك في لا باز اوكتال. دونك غنصغر هنا لي طاي باش تبان لكم ليكريتور مزيانه. فوالا. Voilà. Donc, le dernier, le nombre que je propose, c'est 105. Donc, 105, c'est à la base décimale. Donc, pour la faire à la base hexadécimale, donc pour chercher l'équivalence de la base décimale, la base tétrale, donc je divise la 4. Donc, la base tétrale, donc, la base tétrale, c'est une base qui comporte les chiffres من 0 حتى ل 3. Donc, من 0 حتى ل 3. كنرجع عاوتاني دونك من 0 حتى ل 3. فوالا. دونك الا قسمنا 105 على 4 دونك 105 على 4 غادي تعطيني 26. دونك نكبر شويه لا طاي. دونك 26 الا ضربتها في 4 غادي تعطيني 104. الا نقصتها من 105 غتعطيني 1. فوالا. دونك 26 غنزيد مازال نقسمها على 4. دونك 4 الا قسمناها على 26 هي 6. دونك 6 في 4 هي 24 ناقص 26 هي 2. فوالا. دونك 6 الا قسمتها دونك 6 مازال تقسم على 4 باردون. دونك 6 سي ان شيفر اللي ما نقدرش نقسموه على 4. دونك فوالا. دونك غنكتبو تحت. دونك غيبقى لي في الخارج 6. دونك العدد لو نومبر 105 في لا باز ديسيمال ايغال لا قرينا من تحت الفوق هو 6 هو 6 2 1 في لا باز تيترال. دونك غنصغر لي طاي. دونك هاد لا ميثود نقدر نكتب بها
اي نومبر في لا باز ديسيمال ونحولوا لاي باز بغيت، غير ليسونسيال. خاصني جو دوا نو با ترومبي في الكالكول، يعني خاصني ندير ديك القسمه تكون صحيحه. وفي لو سونس دو ليكتور خاصني نقرا ديما من تحت الفوق. دونك هادو هما لي زيرور اللي تيوقعوا في هاد في تيل شونجمون. دونك نتمنى تكون هاد لا فيديو بينات لكم لا ميثود دو باسي من اون باز ديسيمال اون اوتر باز. نتمنى تكون méthode claire. N'hésitez pas à partager, n'hésitez pas à me laisser des messages. Salam alaikum.